أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. أبشروا. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. الله، ما شاء الله. أقوم. زيدك، الله يبارك فيكم. يهدي للتي هي أقوم ويبشر إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات الله يسعدكم، الله يبارك فيكم، ما شاء الله. أحسنتم. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. الله.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. الله ما شاء الله لينت زين ما شاء الله زينتم ولينتم. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. الله ما شاء الله زيدك جميل طيبون ما شاء الله سبحانك يا رب. وكان الإنسان عجولا. وكان الإنسان عجولا. الله ما شاء الله أحسنت وزينت. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل الله أكبر ما شاء الله. الله يسعدكم ويبارك فيكم وزادكم الله علما وعملا وفنا ما شاء الله زيدك. لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. الله أكبر. وكل شيء فصلناه تفصيلا. لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. الله أكبر. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل شيء فصلناه تفصيلا. لا ما شاء الله. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج
ما شاء الله. ابتغي الله، وحدوا الله. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. وجعلنا الليل والنهار آيتين. أحسنت ما شاء الله. الله الله. وجعلنا الليل والنهار آيتين. الله أكبر. الله الله. الله أكبر ما شاء الله. أحسنت. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. الله الله الله. وحدوا الله. سبحانك يا رب. لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. الله الله. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. الله ما شاء الله. جميل. نسأل الله. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا صدق الله العظيم. الله ما شاء الله، جزاكم الله خيرا.